السلام ديال الله، ميني بسيطلات بالحوت جو رائعين شكلا ومذاقا. نتمنى انكم تجربوهم ومرحبا بكم في الفيديو. نبداو بالمكونات. عندي شرموله، قزبر ومعدنوس والثومه، عندي حامض مصير، عندي معلقه ديال الملحه، عندي معلقه ديال الخرقوم، تما الحامض مصير عندي نص حامضه، عندي معلقه ديال الفلفل الاحمر، الكمون معلقه مع مراش، عندي جوج معالق تقريبا اولا معلقه ونص ديال الخرق عفوا سكنجبير، عندي واحد شويه ديال الفلفل الحار، وعندي صوص ديال الصوجه تقريبا شي معلقه كبيره، وعندي الزيت البلديه، وطحنت كلشي في ال hachoir وخرجت او حصلت عفوا على واحد الشرموله غزاله رائعه. هانتوما شوفوا تشهاو تاكلوها هكاك، واحد الرائحه رائعه. هنا عندي كيلو د الكالامار مع معلقه ديال ديك الشرموله، غادي نسوطيها مزيان. هانتوما هنا زدت الهبره، كان عندي صراحه غير نص كيلو هو اللي درت، زدت كيلو ديال الكروفيت وكذلك معلقه. هنا كل حوت كنت كنضيف كل نوع تندير له معلقه ديال الشرموله ديالو، وضروري العافيه تكون مجهده باش ما يطلقش لكم الحوت الماء ويتقب لكم الورقه. هنا سلقت هادوك الشعريه الصينيه بالماء ديال الحوت الكروفيت. عندي الفطر الاسود اللي رقدته في الماء طايب، هنا بديت تنسوطي كلشي، وديك الشعريه عندي في الماء طايب وكذلك الفطر، وكنت صفيتهم وحطيتهم هنايا مع بعضياتهم وزدتهم معلقه ديال الشرموله وصوطيتهم حتى هما، وعاد خلطت كلشي هذيك الشرموله مع بعضياتها. وهنا بديت كنحط واحد الطبيصيل ونحط الورقه ديال البسطيله وكنحط الحشوه ديالي صافي، وبديت تنجمع هادوك البسيطلات بهذا الشكل اللي غتشوفوا. قبل تضيفوا ضفت الفروماج احمر، تقدروا تضيفوا اي فروماج يعجبكم صافي. وغنبدا نجمع الوريقات ديالي او الجنيبات ديالي. تتبان لكم ديك الورقه ناشفه من الجناب، ما تخافوش منها حيتاش عندي الحشوه ناشفه كيف قلت لكم، ما فيها لا مرقه لا والو، يعني الا فيها غير الزيت. وديك الورقه غادي نشكلها هكا على شكل وريضه، تنطلق دوك الجناب عفوا اولا ديك الجوانب، هانتوما تنشكلهم على شكل وريضه. وعاد باش نقلب هذيك البسيطله ونبدا ندهن الورقه ديالي بالزيت ونبدا نتني دوك الجوانب. راه ما غتبان لكم باللي البسيطله ما دايرش عليها ديك الجوانب كاملين، يعني كاين الوسط غير ديك الورقه وحده. ما تخافوش انها تنتقب معاكم اولا تقطع لكم بتاتا، فقط هذاك الزيت مع ديك الورقه. الحشوه عندي ما فيهاش الماء، يعني ما غاديش تقطع ليا الورقه صافي. غطيب معانا ديك البسيطله، تنبرك عليها هكا تتشد الحجم ديالها، ومني غطيب غتجيكم هذيك البسيطلات مقرمشين صراحه غزالين. هنا كملت الكميه ديالي وريتكم وحده فيها الحشوه، قربت لكم هانتوما شوفوا ديك الحوت غالب على هذاك الشعريه. وهنا الشكل النهائي. حاولت ندير هذا الفيديو قصير باش ما نطولش عليكم، حيتاش الفيديو اللي سبق فيه الورقه. والسلام.